يقول المحدثون إن المقصود بالذنوب هي الذنوب الصغيرة، وقد قال بعض المحدثين إنه لا، بل تشمل جميع الذنوب. لذا يمكننا القول إن الحقوق التي تندرج تحت الذنوب الصغيرة تلك المعاملات، تلك الذنوب التي تعتبر صغيرة، فإن الله يغفرها. أما الذنوب الكبيرة فلا تغفر بدون الاستغفار والتوبة وإزالتها. مثلا إذا كان حق الأخت مفقودا يمكنك أن تطلب المغفرة من الله بقدر ما تشاء، ولكن لن تغفر لك حتى تؤدي حقها. للحصول على المغفرة إذا اغتصبت مكان شخص ما، أو استوليت على أمواله، أو سرقت، أو سلبت حقه، هذه هي الأشياء التي لا تغفر حتى يتم إزالتها، حتى يتم دفع القصاص. إذا ارتكبت جريمة قتل ولم يتم دفع الدية أو القصاص فإن هذه الأخطاء لا تغفر. لذلك هذه الذنوب التي تندرج ضمن قائمة الكبائر لها توبة ولها إزالة أيضا. السرقة يا سيدي، سرق من شخص مبلغ 100,000 روبية بس، والشخص موجود أيضا، الشخص موجود الآن، سيتوب وأيضا سيرد المال إليه وسيطلب منه المغفرة، والله تعالى سيغفر له. فهذه حديث شريف جميل، حيث قال سيدي عليه الصلاة والسلام: هذا هو العمل الأول. أحيانا لا يتذكر بعض الإخوة هذه الدعاء، ولهذا في حديث شريف آخر هو شداد بن أوس: لي سيدي لا يقرأ أحد منكم سورة من كتاب الله إلا ويقول الله بها ملكا، فلا يقرأها أحد إلا ويقضيها له. رواه الترمذي. يروي سيدنا شداد بن أوس عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس هناك مسلم يقرأ سورة من القرآن الكريم عند النوم إلا ويعين الله له ملكا، فلا يقترب منه شيء مؤذن حتى يستيقظ. أي إذا كنت ترغب في الحصول على حماية الله فاقرأ سورة من القرآن قبل النوم، مثل سورة الفلق، قل أعوذ برب الفلق، بشكل خاص بالتأكيد. هذا يضمن لك الحماية